السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديده. كما كتشوفوا في la vidéo، حنا كنتواجدوا عند كارفور اللي كاين في مول عين السبع جديد، اللي دار الافتتاح ديالو البارح. غادي نحاول نصور معكم les promos اللي دايرين بمناسبة الافتتاح، وهاد les promos راه غادي يبقاو حتى ل 17 دجنبر. ونبداو باول حاجة كاينه في l'entrée، اللي هي هاد les chauffages هادو électriques. الثمن ديالهم هو 129 درهم في بلاصة 159 درهم، ديال la marque Kohler، فيه 880 واط. نتمنى الناس اللي جربت هاد le produit ولا هاد la marque تشارك معنا الاراء ديالها في التعليقات. وكاينه هاد ال air fryer هادي كما كتشوفوا، اللي فيها 5 لتر، الثمن ديالها هو 400 درهم، كتجي في اللون الاسود كما كتشوفوا. حتى هذه بالنسبة للناس اللي جربتها، نتمنى انها تشارك معنا في الراي ديالها في les commentaires. كاين ايضا هذا الخلاط الكهربائي ديال la marque Moulinex، la marque الغنية عن التعريف، الثمن ديالها هو 349 درهم. كاينه هاد العجانه هذه كما كتشوفوا، ديال la marque Pétrin، فيها 5.5 لتر، الثمن ديالها هو 799 درهم في بلاصة 1299 درهم. وكاين هاد les moules هادو اللي كيدخلوا للفرن en porcelaine، la matière ديالهم ثقيلة بزاف، كيجيو هكا جوج كما كتشوفوا، الثمن ديالهم هو 30 درهم. كاين ايضا هاد ال air fryer هادي كما كتشوفوا، اللي كتهز 7.4 لتر، ديال la marque Solac، فيها 1800 واط، الثمن ديالها هو 799 درهم في بلاصة 1699 درهم. وكاين هاد ال mini four هذا اللي كيهز 10 لتر، فاش كنقولوا ميني فراه ميني، صغير بزاف، الثمن ديالو 249 درهم في بلاصة 499 درهم. وكاين هاد le pack هذا ديال الغرانيت، اللي الثمن ديالو هو 199 درهم في بلاصة 299 درهم، كيجيو فيه خمسة ديال القطع اذا حسبنا الغلاقه ديال الطنجره. فيه هاد الكاسرونه هذه كما كتشوفوا، المقله اللي تحت منها، وكاينه هذه اللي كبيرة شي شوية على هاد الطريقة هذه، كاينه الطنجره اللي كتجي بالغلاقه ديالها. نتمنى ان الناس اللي جربت حتى هاد le produit هذا اولا شي حاجة من هاد la matière هادي تشارك معنا الراي ديالها في les commentaires. بالنسبة للكيسان فراه كاين في الاشكال والانواع، بحال هذا مثلا الثمن ديالو هو 14 درهم، كيجيو فيهم سته، هادو اللي بحال الكبيسات ديال تركيا. وكاين هذا الموديل هذا اللي الثمن ديالو هو 16 درهم. انا غادي نحاول نوريهم لكم، هما كيجيو simples على هاد الطريقة هادو كما كتشوفوا، ولكن الزاج ديالهم ثقيل الصراحه. وكاين هادو اللي ب 11 درهم، حتى هما فيهم 6 ديال القطع. vraiment الكيسان فيهم الاشكال والانواع، والناس خداو فيهم بزاف. كاين ايضا هذا الموديل هذا كما كتشوفوا، اللي الثمن ديالو 20 درهم. حتى هادو الموديلات ديالهم انيقين الصراحه. انا غادي نحاول نوريهم لكم هكا، يعني تشوفوهم كيفاش دايرين. voilà، vraiment انيقين. وكاين هاد les thermos هادو اللي كيجيو فيهم جوج ديال الالوان، في اللون الابيض والاسود، كيجيو بجوج بهم بالثمن ديال 100 درهم في بلاصة 170 درهم. هادو ديال la marque Lamacom، وكل واحد كيهز لتر. وكاينه هاد البرمة والكسكاس ديالها ديال la marque Lamacom، الثمن هو 320 درهم في بلاصة 390 درهم، كتهز 10 يترو ديال inox كما كتشوفوا. وكاين هذا الموديل هذا من نفس la marque Lamacom، كيجي على هذه الطريقة هذه كما كتشوفوا، الثمن ديالو هو 179 درهم في بلاصة 350 درهم، effet téflon، يعني ما كتلصق ما حتى شي حاجه. نتمنى ان الناس اللي جربتها اولا جربت اي حاجة كما سبق وقلت لكم من هاد la matière هذه تشارك معنا الراي ديالها في les commentaires، باش هكا كنا كنستافدوا وكناخذوا فكره. وكاينه هذه الصغيرة ديال ديك الاولى اللي سبق ليا صورت معكم، هذه كتهز 6 يترو، الثمن ديالها هو 200 درهم في بلاصة 290 درهم، حتى هي ديال inox من نفس la marque Lamacom. وكاينه هاد الطنجره هذه ديال الزاج كما كتشوفوا، الزاج ديالها vraiment ثقيل، الثمن ديالها هو 45 درهم فقط. voilà كيفاش كتجي على هاد الطريقة هذه. الا كنتو اول مرة كتشوفوا القناة ديالنا، نتمنى انكم تدعمونا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك في القناة، باش هكا يبقى يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وكاين هاد le chariot هذا اللي اي حاجة فيه كتبقى بثمن ديال 5 دراهم، بحال هادو كما شفتوا. كاين حتى هادو، بالحق راهم صغار، يعني الحجم ديالهم صغير بزاف. وكاين هادو ايضا كما كتشوفوا. المهم اي حاجة في ال chariot راه دايرة 5 دراهم. كاين هاد الطبيصلات هادو اللي متواجدين عند جميع المحلات، وكاين هادو اللي على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا، اللي الثمن ديالو هو 5 دراهم. وكاين هاد les pots هادو اللي الثمن ديال الوحدة هو 13 درهم، ديال الزاج والغلاقه ديال البلاستيك، كيجيو في اللون الاسود على هاد الطريقة هذه كما كتشوفوا. كاين ايضا هادو اللي الثمن ديالهم هو 12 درهم، كيجيو فيهم ثلاثة ديال القطع وكتبقى الغلاقه، كل غلاقه كتبقى في اللون. انا غادي نحاول نوريكم بحال هذه مثلا، فرا فيها l'orange، الصفر والحمر. كاين ايضا هاد les pots هادو كما كتشوفوا اللي الثمن ديالهم هو 9 دراهم، وكاين هادو اللي كبر منهم اللي الثمن ديالهم هو 11 درهم. voilà، كاين ايضا هادو اللي الثمن ديالهم هو 29 درهم، هادو ديال الزاج وكيتسدوا مزيان. حتى هادو الثمن ديالهم 34 درهم، حتى هادو isothermes، يعني كيتسدوا مزيان، ما كيدخل لهم لا هوا لا حتى شي حاجه. وكاين هاد المقالي هادو الثمن ديالهم 119 درهم، ما عرفت جاوني خفاف بزاف. وكاين هاد المخدات هادو اللي الثمن ديالهم هو 30 درهم، فيهم 700 في ال garnissage، يعني ما كيكونوش عامرين بزاف، وفيهم 70 على 50 سنتيم. ما عرفتش، المهم كاين اللي كيعجبوهم المخاد ما يكونوش عامرين بزاف على هاد الطريقة هذه. وكاين هادو اللي الثمن ديالهم هو 40 درهم ديال la marque Salidor. voilà، هادو عامرين شي شويه، ماشي بحال هادو، وهادو راه فيهم 45 على 70 سنتيم. كاين حتى هادو ايضا اللي الثمن ديالهم هو 46 درهم في بلاصة 67 درهم، تا هما فيهم 700 في ال garnissage وفيهم 45 على 70 سنتيم. نتمنى ان اي واحد جرب يعني شكل من هاد الاشكال يشارك معنا الراي ديالهم في les commentaires ويقول لنا كيفاش جاوهم. كاين هاد les porte-gâteaux هادو اللي الثمن ديالو هو 55 درهم، هادو راه en plexiglas، يعني ماشي ديال الزاج. نحاول نوريهم لكم تشوفوها كيفاش كتجي. voilà، وكاين هادو اللي الثمن ديالهم هو 34 درهم. كاين هادو اللي الثمن ديالهم هو 14 درهم. وكاين هاد القريعات هادو اللي الثمن ديال هادي ب 15 درهم والاخرى الثمن ديالها هو 17 درهم. كاين ايضا هذا اللي الثمن ديالو هو 15 درهم، غادي نحاول نوريكم voilà كيفاش كيجي، حتى هو la matière ديالو زوينه. كاين هاد الكويسات هادو ديال العصير ولا les glaces ولا اي حاجة كتفضلوها، الثمن ديالهم هو 25 درهم، كيجيو فيهم 6 ديال القطع. كاين هاد البلاطو هذا ديال البلاستيك، الثمن ديالو هو 25 درهم، حتى هذا زوين الصراحة. وكاين هاد البلاطو هذا اللي الثمن ديالو هو 79 درهم، vraiment هذا زوين بزاف عجبني، ديال la marque Passion. كاين هاد القريعات هادو كما كتشوفوا اللي الثمن ديالهم هو 10 دراهم. وكاين هاد الكويسات هادو ديال la marque افوس، الثمن ديالهم هو 25 درهم، كيجيو فيهم 6 ديال القطع، بالحق كيكونوا صغيورين يعني ماشي كبارين في الحجم. كاين هاد les mugs هادو اللي الثمن ديالهم هو 10 دراهم، راه فيهم الالوان، فيهم هاد la couleur هادو كما كتشوفوا، فيهم في ال bleu، فيهم في ال rose. voilà، وكاين هادو اللي جايين transparents ديال الزاج، الثمن ديالهم هو 12 درهم. voilà كيفاش كيجيو. وكاين ايضا هادو اللي كبارين في الحجم، الثمن ديالهم هو 17 درهم، راه فاش كنقول كبارين راه vraiment كبارين. وهاد les gilets اللي خداو منهم بزاف ديال الوليدات الصغار، الثمن ديالهم ديال البنات 149 وديال الدراري 129. بالنسبة للدراري راه فيهم جوج الالوان، فيهم هذاك الزرق وفيهم هاد الخضر هذا كما كتشوفوا. voilà كيفاش كيجي في اللبسه. كاين هاد الزليفات هادو كما كتشوفوا لي الثمن ديالهم هو 16 درهم، هكا كيجيو كما كتشوفوا في la vidéo. كاين هاد les porte-serviettes هادو ديال الزاج كما كتشوفوا في la vidéo، اللي الثمن ديالو هو 6 دراهم. بالنسبة les valises فراه كاينين هادو اللي الثمن ديالهم 139 درهم، كيجيو فيهم ثلاثة ديال الالوان، كيجيو فيهم هذاك ال bleu marine وهذاك ال gris وهذاك le vert حتى هو. كاين ايضا هادو كيجيو فيهم جوج ديال القطع، كيجي pack ب 249 درهم، فيهم هذاك الاحمر الكحل وفيهم ايضا ال bleu marine. هادو راه مختلفين، هادوك اللي كيجيو قطعه واحدة مختلفين شي شوية غير في الشكل، في ال design. بالنسبة لهادو chauffage électrique اللي الثمن ديالو 139، هذا بالنسبة للصغير في بلاصة 199 درهم. وكاين الكبير ديالو اللي الثمن ديالو هو 199 درهم في بلاصة 299 درهم. انا حاولت نوريكم كيفاش كيجي الفرق، يعني هذاك راه طويل بزاف على الاخر. كاين هاد البانيني هادي الثمن ديالها هو 249 درهم، ولكن راه كتبقى صغيرة في الحجم، ماشي كما كتبان في la vidéo ديال la marque Sevra. وكاين هاد المقيلات هادو اللي تيجيو بالثمن ديال 76 درهم، كيجيو فيهم جوج، فيهم الالوان، فيهم داك الموف، فيهم الشيبي، وفيهم حتى الكحل. حتى هما effet téflon، حتى هما anti-adhésif، يعني ما كيلصقوا ما حتى شي حاجة. فيهم 20 على 24 سنتيم. voilà. بالنسبة لهادو اللي الثمن ديالهم هو 46 درهم، كيجيو فيهم جوج طوله، حتى هادو خداو منهم الناس بزاف. فيهم هذاك الكرسي والطويسه ديالهم، كيجيو في جوج ديال الالوان، كيجيو في الموف وفي ال saumon. كاين هاد ال set هذا ديال la marque Tefal، كتجي فيه المقله وهذاك ال moule اللي كيدخل الفرن. vraiment la matière ديالهم غزاله، يعني المقله جاتني صعيبة في الهزة، vraiment la matière ديالهم فنه. كاين هادو اللي الثمن ديالهم هو 199 درهم، كيجيو فيهم جوج على هاد الطريقة هادي. وكاين هاد ال set ديال الكاسرونات اللي كيجيو فيه 4، الثمن ديالهم هو 170 درهم في بلاصة 230 درهم. اصغر كاسرونه فيها 14 سنتيم، من بعد 16 سنتيم، 20 سنتيم، واكبر وحده راه فيها 24 سنتيم. كيجيو في هاد اللون هذا الاحمر كما كتشوفوا. وكاين هاد شوفوا هاد ديال 6 لتر، الثمن ديالو هو 949 درهم في بلاصة 1099 درهم. voilà. ونساليو la vidéo ديالنا بهاد البورسلين هذا اللي كيتباع الكيلو ماشي القطعة. ثمن الكيلو هو 20 درهم ديال هاد la marque Passion الغنية عن التعريف، اللي عندها صراحة عندها البورسلين زوين. كاين الانواع والاشكال في les assiettes، كاين l'assiette plate، كاين assiette creuse، كاين اللي كتكون ovale، rectangulaire، وحتى l'assiette ronde. كما كتشوفوا على هاد الطريقة هذه. كاينين des mugs، كاينين des bols، وكاينين ايضا يعني les plats اللي كيدخلوا للفران. انا غادي نحاول نجيب لكم le tour وتشوفوا شنو عندهم بالضبط بالنسبة لهادو اللي كيتباعوا الكيلو ماشي القطعة. نتمنى ان الناس اللي كتشوف la vidéo ديالنا وعجبها المحتوى تدعمنا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، باش هكا كتكبر العائلة ديالنا، وهكا كنزيدو نتشجعوا نصوروا فيديوهات اكثر. وشكرا مسبقا. كاين ايضا حتى في اللون الاسود كما كتشوفوا على هاد الطريقة هذه. voilà. انا هنايا غادي نحاول نوريكم شي واحد كان خدا هذا، ولكن راه vraiment ثقيل، انا ما قدرتش نهزو. لقاو فيه 2.5 كيلو، الثمن ديالو هو 48.16 درهم. voilà. وراه كاين الصغير ديالو، كاين في الالوان، كاين في هذا ال marron، كاين في ال bleu ciel، كاين في الابيض ايضا، وكاين في الخضر. نتمنى ان la vidéo تكون نالت الاعجاب ديالكم. تلاقاو ان شاء الله فيديوهات جايين. خليتكم على خير، مع السلامة.